73 سنة مرت وكان في اتفاق على عدالتها وقدسيتها وإنسانيتها. وفي آخر كم من سنة بدأت تطلع لنا أصوات ما كانت تنسمع قبل، لكن هالأيام بدأت ترتفع. أصلاً هم اللي باعوا عرضهم وقضياتهم، وإحنا عطيناهم وايد الصراحة، بس ما نفع فيهم. عبارات كانت تنقال بكل ثقة وبدون دليل، لكن الدليل الأكيد والموثق بالصوت والصورة إن هالشعب هو اللي منع هالقضية من إنها تنتهي من 73 سنة لليوم. وقف صخرة في وجه عدونا كلنا، وفي ناس بالأسف بدل ما ينصرون هالشعب يخذلوه بالقول والفعل. يتهمون شعب قدموا له 24 مليون دولار مو علشان يطلع من بيته، بس علشان يهد دكانه. عرضوا علي 24 مليون دولار بسبيل ان اطلع من هنا. يتهمون شعب يوصل له 6 ملايين دولار او حتى تشيك على بياض علشان يبيع بيته، مع ذلك يرفضون. عرضوا علينا شيك مفتوح، وعرضوا على دار جيراننا 6 مليون دولار، واحنا ما بنرضى. إذا كان الواحد يبي يتنازل عن أرضه يقدر ياخذ هالملايين ويمشي بدل لا يتعرض للاضطهاد والظلم. ليش جالسين نشوفهم يقاومون في حي الشيخ جراح وغيره من أحياء فلسطين المحتلة؟ في الواقع هم ما باعوا، في الواقع هم شروا الأرض بأرواحهم ودمائهم وأموالهم. هم الناس اللي رحلوهم من أرضهم بالعنف والإرهاب. يوم قال بن غوريون في عام 1937 حتى قبل إعلان قيام ما يسمى بإسرائيل: مع الترحيل القسري سوف تكون لدينا مساحة كبيرة للاستيطان. أنا أؤيد الترحيل القسري ولا أرى فيه شيئا لا أخلاقيا. ومن عام 1948 بدأ التطهير العرقي على يد العصابات الصهيونية من خلال حرق البيوت والقرى وارتكاب المجازر، مع العلم أن صارت عملية بيع لكن ما تجاوزت 2% من الأراضي، وكانت أراضي يملكها غير فلسطينيين. بس خلنا نفرض جدلا أنهم باعوا، خلي يراونا صك الشراء. You are stealing my house. And if I don't steal it, someone else is going to steal it. No one is allowed to steal it. في هالزمن صارت محلات القهوة منتشرة في كل مكان، وصار الشخص لسبب ما نعرفه يحب يصور كوب القهوة مالته، خصوصاً من المحل اللي يدعم الصهاينة بشكل واضح وصريح. صدق ستاربكس يدعمهم؟ بس ترى في موقعهم يقول ما يدعمهم. فعلاً الكلام مكتوب في موقعهم في سنة 2014، السنة اللي صارت فيها الحرب على غزة، واللي يومها صارت فيها دعوات شديدة حق المقاطعة، وما في أي شركة بتعترف بدعمها حق الصهاينة، خصوصاً عقب ما انقرصت من هذا الشيء. مالك ستاربكس هاورد شولتز من اليهود المتعصبين جداً، واللي تبرع بشكل مباشر حق الجيش الصهيوني، واللي كرمه الجيش الصهيوني في عام 1998 تقديراً حق خدماته في تعزيز التحالف بين الولايات المتحدة وإسرائيل. طبعاً ما بيكرمونه لأجل سواد عيونه، غير عن سوالفه هو شخصياً عن زيارته حق الكيان وقصصه مع الحاخامات. I was in Israel not too long ago and I met a rabbi. فالحاصل ان ستاربكس مثلها مثل وايد شركات يخشون مسألة دعمهم حق الاحتلال خوفاً من المقاطعة. المقاطعة اعتبرها مبدأ تعيش عليه، خصوصاً ان في بدائل وايد اصلاً حق هذا المحل، لا وغالباً يكونون احلى منه، واوريدي هو اصلاً شيء مو باساسي. وتذكر ان بالذات هالشركة من بد كل الشركات اللي طلع عنها كلام تدعم الجيش الصهيوني دعم واضح وضوح الشمس، يعني جزء من المبلغ اللي دفعه يسقط على أهل فلسطين على شكل غارات. في خضم الأحداث هذه بالذات طلع لنا صوت ثالث. أصلاً غزة هي اللي بدأت، زين؟ أصحاب هالصوت يتكلمون وكأن أهل غزة منفصلين عن أهل القدس، منفصلين عن الفلسطينيين في الداخل المحتل، تناسوا أنهم أصلاً كلهم فلسطينيين. يتكلمون عن اللي صار ابتداءً من تاريخ 28 رمضان الموافق 10 مايو، وتناسوا كل شيء قبله، تناسوا الاعتداء على بيوت الفلسطينيين في حي الشيخ جراح. كل الأوساخ اللي بالدنيا لا تتجاوز 10% من اللي بيعملون إياه حتى يدعونا منه. تناسوا الاعتداء وتدنيس المسجد الأقصى في العشر الأواخر من رمضان. هذا هو حال منشدكم أسرار رسول الله يا أمة الإسلام. تناسوا التكسير والترهيب والرصاص المطاطي والاعتقالات. يومها طلع تحذير من الفصائل في غزة دفاعاً عن المسجد الأقصى وأهلهم في القدس. الاعتداء اللي يصير في المنامة يفزعون لأهل المحرق،
والضرر اللي يصيب أهل الرياض يدفعونه أهل جيزان والحجاز والشرقية وأبها. بل الضرر اللي صار في الكويت والمتمثل في الغزو تفزع له الرياض والخليج ودول أخرى وهي بمعيار اليوم تعتبر دول ثانية. ليش صار ممنوع على الفلسطيني اللي باع أرضه أنه يدافع عن أرضه؟ والتنكيل بأهل القدس ما يرضون به أهل غزة. تذكروا أن فلسطين تساوي القدس وغزة ويافا وحيفا، تساوي الخليل ونابلس ورام الله. فلسطين دولة واحدة وشعبها هم شعب واحد، وإحنا أصلاً كلنا ككل شعب واحد يجمعنا عنصر اللغة وعنصر الدين، لكن فرقتنا حدود سايكس بيكو. الله حقق وعده والبشر أضحاها معلنا، يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا. الله حقق وعده والبشر أضحى معلنا، يا نفس طيبي باللقاء يا عين قري أعينا.